لما نظر إليه أخوه ورأى في جنبيه دماء خاف عليه وأقبل يجري هلعا يصرخ في الأرجاء: أمي إن محمد ميت قد جاء إليه الأعداء، قد جاءوا إذ كنا نلعب مع أحمد خير الفطناء، أخذوه وحيدا من بين الصبية أثناء الإلهاء، طرحوه وقتلوه وفروا، كانوا قد غسلوه بماء، من ثم تولوا في عجل صعدوا يا أمي لسماء، فإذا بحليمة خائفة تستقبل خير الأبناء: ابني ما بك قل لي هيا، فحكى نحوا مما جاء، ذعرت جدا بإجابته خشية أن يبلى ببلاء، فأشار الزوج بأن ترجع أحمد حالا للبطحاء، أخذته لمكة في هلع قالت صابته الأهواء، لكن آمنة أجابتها: يحميه إلهي بدعاء، سيكون له شأن حتما وسيبلغ كل الأنحاء. بقي محمد مع آمنة عاشا في فرح وصفاء، لما بلغ سنينا 6 سافر ليزور القرباء، فليذرب رافق أسرته صلة للرحم ووفاء. في العودة ماتت آمنة ولقد دفنت في الأبواب.